السلام عليكم وأسعد الله مساءكم. خرج الصديق رشيد حيرش عن صمته وكشف حقائق صادمة فيما يخص المرأة والتي ادعت أنها والدته، وهذا ما فعله قبل أشهر من وفاته، وهذه التفاصيل الكاملة. تابع الفيديو للأخير. هذيك المرأة اللي راهي تبان في les réseaux تقول لهم باللي وليدي، وكاين بزاف اللي راهم دايرينها. هذيك يا خوتي ما راهيش يماه، parce que انا راني ساكن كيما يقولوا الباب الباب معاه. انا نعرف يماه ونعرف دارهم ونعرف حالته ونعرف هذا الطفل، نعرفه ملي كان صغير، parce que خوه déjà انا عشت معاهم، هاد الدراري عشت معاهم انايا، كنا نلعبوا لداخل دارهم، كنا كل حاجة نديروها كيف كيف. هاد الطفل الله غالب مسكين خرج من l'école، هو من البكري شغل يبغي يبوجي، انسان شغل يبغي يتحرك، يبغي يخدم، يبغي، كانت عنده شغل سبوكه كما يقولوا هاربين، كان عنده كان يخدم بها منا داروا به كما قال لك خوه رفقاء السوء. الله غالب صرا وصرا، هو تبع طريق سيا يخرج منها، كان يريح des fois يريح 3 شهور، des fois يخرج، des fois يريح 4 شهور. هاد الخطرة يريح شوية واحد 4 mois، 4 mois. déjà انا عندي vocal تاعو، راه هنا عندي، انا نبيع القش، déjà عندي vocal تاعو، قال لي نجي عندك ندي كاسكيطه وندي وندي وندي. ايا غدوه من داك شفت الفيديو تاعو، انا شفتو قبل ما يسويسيدي، شفتو موراها بنص ساعة رحنا لعندو ديناه للسبيطار، الله غالب ديناه لتيزي وزو واستوفى ربي يرحمو. انا واحد كي خويا صغير، انا واحد كي خويا صغير، déjà انا واحد كي شفتو قطع لي قلبي، الله نقول لك ما دوكا مانيش قادر نهضر. الله غالب كنا ننصحوه mais ما تقدرش، parce que علاه كل واحد شغل الظروف تاعو، دوك هو يريح في الدار بزاف، ما حش تبقى تريح معاه في الدار، ولا ها خوه déjà يقول لك بقاش تريح معاه في الدار، و des fois شغل يهرب لك، كان تبقى تتبعو ما حش دير والو، هو شغل يهرب لك يريح معاك شوية من بعد منا منا منا. وكاين الناس شغل كانت تشوف فيه هو من الداخل، الناس ملاح ما تحكيش، بصح الناس كي تشوف فيها تعرف في المجتمع تاعنا يشوف واحد مشم ولا يقول لك هذا تاع milieu، هذا واعر، يقول لوليد اختك ما تدورش معاه، يقول ما تتبعوش، فهمتي كيفاش؟ وهذه هي اختي، واش نقول لك انا، ربي يرحمه وربي يرحمه وربي يرحمه. كيفاش؟